السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا الإخوان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي ندير لكم تتمة لذاك الفيديو اللي درنا على خويا عمر، علاش ما كملتوش لكم، علاش سينو غادي يكون طويل بزاف. دابا نخليكم مع الفيديو ديال الجبل بالكلابيات ديالو في الجبل ونرجعوا لكم. نعس. شي إيفا كوشي نعسي الأرض كينغ زوين نعس الأرض أميغوس بانشيان إيفا بانشيان أميغوس بانشيان كوشي ça c'est bien كوشي كوشي يلا هاشي نعس الأرض ça c'est bien نعس الأرض ça c'est bien نعس الأرض pas bouger يا pas bouger. بما شفتوا دابا خويا عمر الكليبات ديالو في الجبل فعلا كيديهم للجبل كما شفتوا. والجبل فعلا مزيان الكلاب، ولكن فيه بزاف تاع المخاطر، وهما هادشي عارفوا خويا عمر. حنا غير بغينا نعرفوا الناس بالمخاطر ديال الجبل ويردوا البال ويديروا اتونسيون كما داو كلبهم للجبل. اول خطر اللي كيكون عند الكلاب في الجبل الخوت هما على حسب عاوتاني الرجلين، على حسب لي كوسيني، على حسب الرجلين لي بات لي كوسيني كيتجرحوا الكلاب وكتما الشوك. كاين الشوك، كاين داك الحجر اللي هو ماضي، وكاين سميتو. عندنا لي كوسيني هما هادو، هذا كنوريكم لكم، هذا هما هادو، عندنا هادو، وعندنا عاد عندنا عارفين بلي عندنا عندنا في الجبال تاع المغرب وتاع الجزائر وتاع تونس سميتو، راه كاين بزاف تاع الحناش. كاين الحناش اللي هما سامه فينينو، وكاين الحناش اللي هما القرص ديالهم ما كيدير والو، الكلب كيحك وصافي، ماشي مشكل. وهذا الشيء خصنا نردوا ليه البال، خصنا نديروا اتونسيون نردوا ليه البال. وكان عندنا العقارب، حتى هما العقارب راه كاينين في البلاد، وكاين بزاف تاع الحيوانات السامه تما، خص تردوا البال الكلاب ديالكم في الجبل. وعاد عندنا سميتو، عندنا هاد الحلوف اللي كاين دابا في المغرب وفي الجزائر وسميتو بكثره. هذا هو المشكل الكبير اللي كاين بزاف، هذا هو الحلوف. سيرتو الحلوفه النتاي الا كانت مع ولادها كتهجم على اي كلب، على اي بنادم، على سميتو، وهذا خطر. والحلوف راه كما قلت لكم، راه عنده داك عنده هادوك سميتو، عنده دوك النياب، راه غير قاصك الكلب في الكتاف ولا في سميتو الله يحفظ ولا سميتو، راه الكلب راه مشى. الحلوف عندنا تما، وراه الا مشاش الى كنت يتشارج الا مشى سميتو راه كيمشي. دونك عندنا هذا الحلوف هذا في الجبال راه كاين بزاف. عاوتاني عندنا دوك الثعالب حتى هما راك عارفين الخوت ولا الثعلب راه فيه بزاف ديال الامراض، خاصه الصعر لاغاج. اذا خصكم تردوا البال فيما كان شي ثعلب ولا هذا، خصكم ما تدوزوش فيه الكليبات ديالكم. هادو المخاطر تاع الجبل. وهذا الشيء خويا عمر يمكن غادي يكون عارفو. حنا دابا غير كنقولوا للناس اللي كيمشيو للجبل باش يردوا البال. هذا من جهه. دابا حنا عطينا شي شويه ديال النصائح لخويا عمر، واخا عرفهم احنا غير سميتو، ولكن في هاد الشيء كاع اللي شفنا في هاد الفيديوهات اللي صيفطنا خويا عمر، وهادشي اللي شفنا فعلا شفنا فيه واحد الولاعه كبيره
مولوع بمعنى الكلمه، مولوع باسيوني بمعنى الكلمه. ودابا غادي نهضروا على المزايا اللي قدمها لنا خويا عمر. علاش قدمنا بزاف تاع المزايا وديال لي زافونتاج، وقدمنا بزاف ديال سميتو. اول حاجه اللي قدم لنا هي النظافه تاع الكلاب. واخا هو مشى شي شويه بعيد، ولكن النظافه تاع الكلاب خويا عمر صراحه ما عندي ما نتسالو. النظافه تاع الكلاب. عاد تاني حاجه هضر هي على الضفار. كاينين الناس ما مسوقينش كاع، الصراحه ما مسوقينش. هو فعلا طرق لهادي، قال لك اودي انا ما نديرش السيمان لهنا باش الكلاب تكلل لهم الضفران بطريقه طبيعيه. وفعلا عنده الصح زعما طرق لهادي. راه كاينين دابا الناس في البلاد عندهم كلاب والله العظيم راه شوف الضفران ديالهم، راه ملويين والكلب كاع ما كيعرف كاع يتمشى مسكين بهذا الضفران اللي عنده، كاع ما ضاربين حسبه. ولكن خويا عمر فعلا طرق لهاد سميتو وفكر فيها فعلا. دونك فكر في الكلب ديالو، هذا مولوع، هذا باسيوني. والحاجه الاخرى اللي هي تطرق لها، وهي صراحه الناس الاكتاديه ما كيتطرقوش لها كاع تما نهائيا، هي قال لك بحال قلتو كيتكلم على لاكليم وعلى الشوفاج ديال الكلب. قال لك اخويا انا غادي هذه البراكه هذه وشرح. قال لك هذه البراكه درتها بهذا النظام هذا، بهذا التراب وهاد الشيفونات وهذا. علاش؟ في الصيف كتسخن وفي البرد في الصيف كتبرد وفي البرد كتسخن. هو فكر مشى بعيد في التفكير ديالو، الصراحه مشى بعيد في هذا التفكير ديالو هذا. وما عندي ما نتسلي. وكان دابا الناس تما كيقول لك دير راه غادي يبني البراكه للكلب. هو البراكه اللي كيبنيها بالقصدير في الصيف وفي البرد. هو ما مسوقش. يكون عنده كلب كما بغى يكون دو غارجونتا، يكون ستاف، يكون ملاميت، يكون هاسكي، يكون اللي بغى يكون. هو كيبني ليه البراكه القصدير وخليه صافي في الصيف وفي البرد. الى جا الصيف يتشوى، الى جا البرد يتشوى. ولكن خويا عمر هو تطرق لهذه المساله هذه ديال راه يمكن يكون عنده باش راه الصراحه دار لهم لاكليم ودار لهم الشوفاج. الصراحه زعما ما عندي ما نسالي في هذه المعلومه اللي دار فهذا سميتو. الصراحه ما عندي ما نتسليه. هذه حاجه مهمه بزاف من هذه الاشياء هذه. وحاجه اخرى فوالا. وحاجه اخرى حتى هي خويا عمر اللي قدم لنا في هذه الفيديوهات ديالو تلقائيا. الكلاب ديالو كيعيشهم في جوج بيئات مختلفه. بلا ما نهضروا على البيئه فاش كينعسوا. هذا جوج بيئات مختلفه. البيئه الاولى كيدوم بزاف في البحر، وعرفتوا البحر الحوت، الهواء ديال البحر راه مزيانين ومزيان الكلاب. باش مزيان علاش الهواء تاع البحر هذه البيئه مشارجيه فيها بزاف تاع اليود. واليود واحد الحاجه ولا واحد الجسم اللي كيساعدنا في النمو ديالنا وفي النمو تاع الكلاب. هذا اليود هذه بحال دابا ملي كتمشي حتى انت وراه حتى كترخفك من كتمشي كتحس بواحد الراحه وبواحد سميتو في هذا الهواء ديال البحر. وحتى الكلاب هذا اليود هذا راه نافعهم بزاف في النمو ديالهم وفي كل شيء. اذا الخوت هذا خويا عمر كيعيش الكلب ديالو في هذه البيئه وكيطلعوا للجبل وكيدوهم للجبل. وعاوتاني الهواء تاع الجبل مختلف على تاع البحر. هذه راه عارفينها الناس، مختلف بزاف الهواء ديال البحر وديال الجبل. وباش ما عارفين باش ما كتطلع لقمه عاليه، دابا ما عرفتش باش كيطلعوا، باش ما كتطلع لقمه عاليه في الجبل الاكسجين كينقص. ومنين كينقص الاكسجين اش كيطرى لينا وحتى الحيوانات. خصك باش تنفس خصك كيفاش نشرح لك كتبزز على راسك تفورس باش تنفس. ومنين كتبزز على راسك باش تنفس اش كيطرى لي بومون ديالك كيكبروا وكيكون عندك واحد التنفس قوي. ملي كتنزل للبلا كيكون عندك واحد التنفس قوي. داكشي اللي كيطرى مثلا هاد السبورتيف هاد زاتليت اللي كينيا اش كيديروا ملي كيترينوا هما كيطلعوا للجبل. كيترينوا في الجبل. علاش؟ ما كاينش ما تاع الاكسجين بزاف تاع الاكسجين وناقص مع الاكسجين وكيحاول يتنفس بواحد الطريقه خصو يتنفس. ومنين كينزل لتحت منين كيدير دوك منين كيجري ولا هذا وراه بحال درتي ليه ثلاثه تربوات كيكون مجهد. وحتى الكلب باش ما كطلع للقمه عاليه
الكلب هذاك الشيء اللي كيطرى ليه، كتكون عند واحد كيكون عند واحد لاكاج ثوراسيك، واحد التنفس هائل في التحت. هذا خويا عمر هذا كيديرها. وعاد دابا غادي نجيو للسبور. السبور خويا عمر كيدير لهم السبور في ثلاثه تاع البيئات مختلفه. شنو هي ثلاثه تاع البيئات المختلفه؟ في الماء وفي الرمل وفي الجبل. الماء والرمل والجبل. دابا في الماء راه كيدير لهم دابا بحال كيدير لهم هذا كيدير خويا عمر كيدير لهم هذا خويا عمر كيدير لهم واحد في الماء كيدير لهم هذه الرياضه وهذا في الماء بحال كيدير لهم واحد ليدغوثيرابي راه كيديروها هنا. دابا هنا راه حالين في كاع في اوروب، راه حالين دي سونتر سبيسيال كيعوموا فيهم الكلاب، كيديروا الترويض للكلاب باش ما يكون فيهم لاغتروز، باش ما تكون فيهم لا ديسبلازي، باش كيدوبوا بهم بزاف تاع المفاصل، لي كود لي اونش بزاف سميتو هذه الهيدروثيرابي. وهو خويا عمر كيدير الكلاب ديالو بطريقه هو عارف ولا ما عارفش، ولكن الماء ملي الكلب ملي كيدير ديك السباحه اللي كيدير كلانطاسيون كتكون عنده لي موسكل لون، كيخدم الاعضاء ديالو ولي موسكل كيكون لون وما كيأثرش على المفاصل، على او كونتري بالعكس كيبري المفاصل وكيبري وكيدوب بزاف تاع الحوايج. وعاد عندك الغدم كاردياك، التنفس في الماء، سميت بزاف تاع الحوايج اللي نافعه في هذا النطاس اللي كيدير في هذا العوم تاع الكلاب. هذا خويا عمر تبارك الله عليه عارف كيفاش يعتني بالكلاب ديالو. عاد منين كتجي كيخرج من الرمله كيترني بهم في الرمله، بالجرا في الرمله، ديك الرمله الناشفه، عارفين بالرمله الناشفه راه غالبا دابا كتمشي في الرمله الناشفه راه كيكون عندك ديك لومولي كيضروك كتحسبهم قاصحين. وهذا عاد كيدير لهم واحد التمارين في الرمله، وعاوتاني التمرين تاع الرمله هو حاجه خاصه ماشي بحال لونترينمون، ماشي بحال التمارين في الرمل في الماء. هاد جوج لي زونترينمون وحده مختلفه على الاخرى، ولكن وحده كتكمل الاخرى ومزيان. صراحه ما عندي ما نقول. عاد ملي كنمشيو للجبل هذيك لونترينمون ديال الجبل حتى هي معاكسه على لونترينمون ديال الماء، معاكسه على لونترينمون ديال الرمل. لونترينمون ديال الجبل فعلا الكلب كيطلع بحال انت من كطلع ديك الطلعه راك عندك القلب غادي يخرج لك، وهذا والكلب وكذلك. الكلب حتى هو منين كيطلع وكينزل يطلع لهاد الطلعه وينزل هاد الزنقه، هذا كيخدم جوج كيفاش غادي نقول لكم جوج كيفاش غادي نشرح لكم دو موفمون ديفيرونت. واحد راه كيطلع راه كيفورسي، والاخر راه كينزل وكيفورسي باش ما يطيح. ياك فهمتوا؟ كتطلع منين كتطلع كتفورسي باش تطلع، منين كتنزل كتحبس كتفريني. دونك هذا دو موفمون كما كنقولوا جوج دو موفمون كونتراديكتوار، وكتخدم عاوتاني كتخدم العضلات ديال الكلب بجوج طرق مختلفه. وخويا عمر كيدير لي زونترينمون الكلاب ديالو بلا ما يشعر، ولكن هادو سي دي زونترينمون، هادو لونترينمون اللي كيدير لهم ما شاء الله. زعما ما عندي ما نقول زعما محالي في الكلاب ديالو وفي البيئات مختلفه، اونترينمون مختلف، وعنده الصراحه كلاب في المستوى. وصراحه قدم لنا شي حاجه اللي هي مزيانه، واللي قد زعما يدير بحال خويا عمر راه مزيان الكلب ومزيان اللي حتى هو. وهذا من جهه زعما بارك الله عليه، عنده كليبات مزيانات في المستوى، ونتمنى ليه التوفيق ان شاء الله. هذا هو لولعه ديال بصح اللي كما كنقولوا. وهذا ما كان. وغادي نخليكم مع واحد الشريط غادي مختص بخويا عمر بالكلبات ديالو، ونهضروا فيه شي شويه، حتى هو نهضر ليه فيه شي شويه هذا الشريط هذا. ومن ثم غادي يتسالى الفيديو بالشريط تاع خويا عمر. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. وتحياتي الكل من خويا سعد،
وتحياتي للاخت ماميسا في الجيري ولا فامي ديالها، وخويا رضا في الجيري، وكاع الاخوان، خويا علي، خويا علي فقادير، خويا علي فيفني، اختي نعيمه، خويا فضيل، كاع الاصدقاء فيما كانوا. هذا والسلام. الى الفيديو القادم ان شاء الله. هذا ما كان. السلام. ها هو خويا عمر. خويا عمر سونتر فيل مع الكليبات ديالو. هذا هو المولوع، هذه هي الولاعه، هذه هي الولاعه. الكلاب ديالو ها هو خويا عمر في البحر، الكلاب نطريدو شبعوا اليود، ها هما خويا. هذه هي الولاعه، ماشي هذاك اللي كيكون عنده كلب رابطو في الدار يخرجوا غير سميتو ولا حتى عيا منه. ها الكلب كيتشمش مع راسو. هذه الولاعه. ها هو الكلب في الليل في شبل بولعلام، ها هو. ماشي هذاك اللي كيزير الكلب حتى كيعيا ويديه ويبيعو ويقول لك انا مولوع. ها هما دوك الديورات هادو كما قلت لكم. لا كليم دار لا كليم وداير الشوفاج. هذا ما عنده ما عندي ما نقول. ها هو الكلب سونتر فيل تاع يفني، سيدي يفني. بارك الله عليك هذا خويا عمر. الكليبات مشات في الجبل بولعلام في فني. هذا ما عندي ما نقول. بارك الله عليك السي عمر، بارك الله عليك. هذه هي الولاعه، هذه هي الولاعه. بوغوس بوشيان، واحد ما يفرق واحد. ما عندي ما نقول. الكلاب في جبل بوعلام مخير. هذا ما عندي ما نقول اخويا. نقى النظافه من الايمان، النظافه من الايمان اخويا عمر. الدار تاع لا كليم والشوفاج. يا خويا عمر. الكلب ما تنساو الدراري، حتى الجبل راه خصكم تدو واحد لاتروز فيها باش تداو الكلاب. السيروم تاع العينين، البيتادين، راه نسيت ما قلتها في الفيديو، بيتادين دي بوند ما تعرفوش. ها هو خويا عمر. نقى مساج الكلاب بالرمله راه جايه هذه، حتى مع الصحاب ما كتفوت الكليبات ديالو. بارك الله عليك اخويا عمر، بارك الله عليك، بارك الله عليك، بارك الله عليك. هذا ما كان اخويا عمر. تحياتي الناس تاع يفني، تحياتي لكم، تحياتي للاصدقاء. واللي عنده شي فيديو فاش نهضروا على الخوت، مرحبا. هذا والسلام. تحياتي لخويا عمر، بارك الله عليك، بارك الله عليك اخويا عمر. هذه هي الولاعه يا اخويا، بارك الله عليك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.